انا بحطه على ايدي، بس هو اصلا بتاع بشرة. ده فيه روزماري وجنزبيل وحاجات ناتشورال طبيعية. تمام. ادي انا حطيت زيت اهو، بصوا. ده بيخلي الايد ملمسها ناعم خلاص. واخر حاجة بقى هنعملها، ده مسك بتاع المسك اهو. وده برفيوم، بس انا مش هحط من المسك ده، يخلي ريحة ايدي خطيرة اهو.